السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنحاولوا نشرحوا داكشي اللي فهمنا، داكشي اللي فهمت أنا بعدا في هذا كريدي كوفيد 19 ديال ضمان أكسجين اللي علنات عليه لجنة الإنقاذ الاقتصادية في الاجتماع ديالها اللي دار في مارس. المهم كما كتشوفوا ضمان أكسجين، غير باش الناس اللي ما فاهمينش باش نشرحوا لهم شنو هو ضمان أكسجين. لوبجيكتيف ديالو هو باش يمول لي زونتربريز اللي متضرره بكوفيد 19 بكورونا فيروس بجائحه كورونا. بالنسبه لي زونتربريز سيبلي، بالنسبه للشركات ولا المعنيه بهذا ضمان اكسجين، هما لي تري بيتي موين اونتربريز، هما الشركات الصغرى والشركات الصغرى جدا والشركات المتوسطه اللي متضرره بهذا الفيروس هذا، امباكتي باغ لا كريز، à condition الشيفر دافير ديالها نو ديباس با 200 مليون درهم. يعني الا كان لو شيفر دافير ديباس 200 مليون درهم، راه كيكون عاوتاني حاجه اخرى، يعني ولا ما بين 200 مليون و 500 مليون درهم، ما 200 و 500، ما بين 200 و 500 مليون، حتى اللي نو ديباس با لو شيفر دافير ديالها 500 مليون درهم ممكن على حساب لو كا ديالو ممكن يستافد. بالنسبه لافيكتاسيون ديال ضمان اكسجين، بالنسبه للمصاريف اللي غيتمولوا من طرف هذا الكريدي هذا، كنلقاو لي فري دو بيرسونيل، مصاريف الخدامه، العمال اللي عنده شي خدامه ولا شي حاجه راه ممكن يخلصوا له، لا بونك غتكلف باش تخلص له الخدامه ديالو، لي لوايي ريلاتيف او لوكو اكسبلواتي بار لونتربريز، الكرا ديالك، ولا الا كانت شي حاجه، اي حاجه متعلقه بالشركه وكريتيها سميت الشركه، ممكن تخلص حتى هي داخله حتى هي في هذا ضمان اكسجين. لي فاكتور دو الكتريسيتي، انرجي، تيليكوم اكسيتيرا، دو الضوء، التليفون اكسيتيرا. لي ديبونس دونتروتيان اي ريباراسيون، الا كانت شي اونتروتيان و ريباراسيون الاصلاح وداكشي كامل حتى هما داخلين. لي ديبونس دوبليغاسيون ليغال تيل كو لي زاسيورونس، دروا دو دوان حتى هما، لي دروا دو دوان، التامينات وكلشي. انا كنهضر على لي فري اللي متعلقين بهاد 3 شهور ديال جائحه كورونا. هاد لي فري اللي كنقول راه اللي متعلقين ب 3 شهور ديال جائحه كورونا. Les charges sociales aussi et fiscales dont le paiement ne peut pas être déféré. شنو كتعني هذه؟ مصاريف ديال السينيسيس الا كاينه، ولا ديال الجبايات الا كاينه، ولكن خاصها تكون متعلقه بهاد لي موا هادي ديال جائحه كوفيد. Les achats de matières et fournitures prioritaires et nécessaires pour le maintien de l'activité de l'entreprise. كاينين شركات اللي كيخصهم ضروري لا ماتيير فورنيسور ديالهم باش تكون لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون ديالهم في لاكتيفيتي دونتربريز ديالهم، حتى هما تيدخلوا، ولكن ا كونديسيون قالك هنايا خاص قالك ils doivent être commandés ou accommodés via le bon de commande ولا marché. كاين اللي عنده دي بون de commande وكاين اللي عنده دي مارشي حتى هما تيمولوهم، ou ne doit pas dépasser 50% au maximum du montant du découvert exceptionnel. هاد الشوفات الاستثنائيه كما تنقولوا، ولا المصاريف الاستثنائيه ما يفوتوش 50% من لو مونطون، من هذاك لو مونطون. بالنسبه للغومبورسمون، حنا كنسمعوا بزاف عند الناس برا تيقولوا راه قالوا من هنا للشهر 12 خاصك تخلص كلشي، ولا غيتقسم على 5 سنين. جوستومون راه قالوا حتى هنايا، قال لك لو رومبورسمون بلو تار لو 31 ديسمبر 2020. انا سمعت 4% اللي كاينه في لوطو 4%، ومن بعد ملي كتوصل هذيك لو 31 ديسمبر 2020 وما عندكش باش تخلص هذيك لا توتاليتي كامله اللي خديتي، سي بوسيبل دوف اتر امورتي سور اون بيريود نيكسيت با 5 ans، بحال كيما الكريدي العادي كتقسم على 5 سنين و كتبقى تخلص الطريطه ديالك كل شهر.
لا كوانتيتي دو غارونتي، لا غارونتي هنايا راه لا سي سي جي هي اللي مكلفه بلا غارونتي ديال الضمانات ديال لي زونتربريز اللي معنيين ب 95% من 95% من راس المال. وغنمشيو لواحد الحاجه اخرى بالنسبه للدوسي دو كريدي اللي كيطلبوا في لابونك. الملف اللي كيطلبوا في لابونك، كنلقاو دوموند دو كريدي ضمان اوكسيجين، كتدي معاك لو دوسي جوريديك دونتربريز ديالك من بين ستاتيو ار سي، لا تاكس بروفيسيونيل، لا كارت ناسيونال سي ان ديالك ليغاليزي الا كاين، لو بيلون دو 3 ديرنيير اني، الا عندك لي بيلون ديال 3 ديرنيير اني ديهم حتى هما 2018 2019 2020 بريفيزيونيل الا كاين. لو بلان دو تريزوري اوسي كتقاد واحد لو بلان دو تريزوري راه ديجا شرحته في واحد لو فيديو اللي بغا يشوفو، كتقادو من بعد كتديه حتى هو، كتزيد عليه لي فاكتور داشا اللي عندك، لي فاكتور الناس كيتسالوك الفلوس وعطاوك لي فاكتور باقي ما خلصتيهمش حتى هما كتديهم. لي شاك حتى هما الا عطيتي نتايا شي دي شاك ديالك خاصهم يتخلصوا وما عندكش الفلوس في لابونك، كتدو هذوك لي شاك ولي زيفي حتى هما الكون ديالها كتسمى بالعربيه طريطه هكا بالدارجه. ولكن خاص هادشي دابا اللي كنقول راه غير 3 موا ديال جائحه كورونا اللي امباكتي في هاد الكوفيد 19. ولو كونطرا دو باي ديالك نتايا، الكونطرا دو باي ولي لوكاسيون ديالك، هادوك لي كونطرا دو لوكاسيون اللي كريتي شي محلات ولا شي حاجه كديرهم، كدير واحد الطابلو ريكابيتولاتيف ديال لي شارج ديالك، يعني هذاك الشيء كامل لي شارج المصاريف كتسهل على لابون، كدير واحد الطابلو دو ريكاب. فوالا شنو عندي في لي فاكتور داشا، شنو عندي في لي شاك، شنو عندي في اللوايي، شنو عندي في لونتروتيان ريباراسيون اي اوتر. وكدير وكيعطيوك هما واحد ديكلاراسيون سور لونور في لابونك كتعمرو. جو بونس كو راه حتى ديك ديكلاراسيون سور لونور راه دابا نقص شحال من حاجه في البابي، حيت فيه شي حوايج. راه عندي واحد الموديل هنايا باش نوريه لكم. فوالا بحال دابا هكا، هذا ديكلاراسيون سور لونور اتيستاسيون دو دوموند اونيك دو كريدي اوكسيجين. صافي كتعمر الامور ديالك اللي عطاوها لك تما في لا بنك. نو سي سيني لا سوسيتي اكس او كابيتال دو 100,000 درهم اكسيتيرا انسكري au registre de commerce de Rabat ولا كازابلانكا سو لو نيميرو ديالك 6A فين ساكن. راه كاين اللي ما عارفينش هادشي، واخا الانسان عارف، كاين اللي عارف، كاين اللي ما عارفش. الله يحسن العوان. الانسان حنا كنحاولوا نبسطوا باش الانسان يفهم. Dumont représenté par monsieur Géron, c'est le numéro 6A. Et monsieur, il est qu'un co-gérant. هنايا بجوج حيت ملي كيكونوا دو جيرون في لا سوسيتي كنسميوهم كو-جيرون ماشي جيرون. C'est le numéro, la qualité respective de gérant حتى هو. il est qu'un associé كدير associé. صافي كتعمر المسائل ديالك، لو مونطون دو كريدي، لا ديوري، لو مود دو رومبورسمون ديجا، l'objet, couvrir les charges courantes relatives à la période de crise du Covid-19 كورونا. وهنايا كتجي كدير في بارابا لو وكتسني المسائل ديالك والكاشي ابري كتدي عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.